जब बाप कब्रिस्तान चला जाता है ना तो कसम बखुदा ऐसे महसूस होता है कि जैसे दुनिया की सारी खुशियां ही कब्रिस्तान चली गई हों। दुआ करता हूँ ए रब्बे कायनात, जिस तेरे बंदे का वालिद इस दुनिया से रुखसत हो चुका उसको सब्र जमील नसीब फरमा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिवालिदीना, अल्लाहुम्मा अक्रिमहुम कमा अक्रमूना, अल्लाहुम्मा अर्हमहुम कमा रहिमूना, अल्लाहुम्मा इलाहना मन कान मिनहुम हय्या, اللهم أطل عمره في طاعتك، حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم إلهنا من الراشدين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم افسح لهم في قبورهم مد أبصارهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم أكرمهم كما أكرمونا، اللهم ارحمهم كما رحمونا، اللهم إلهنا من كان منهم حيا، اللهم أطل عمره في طاعتك، حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم إلهنا من الراشدين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم افسح لهم في قبورهم مد أبصارهم يا أكرم الأكرمين.